أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. له دعوة الحق. له دعوة الحق. ها ولا ح؟ له دعوة الحق. له دعوة الحق. له دعوة الحق. والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء. والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه. إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه. وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها. ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها. طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال. طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال. طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال. ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال. ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال. قل من رب السماوات والأرض قل الله. من رب السماوات والأرض قل الله. قل من رب السماوات والأرض قل الله. قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا. أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا. قل هل يستوي الأعمى والبصير.
قل هل يستوي الأعمى والبصير. الأعمى. الأعمى لا تشدي على العين. الأعمى. بتشدي لا تشدي. الأعمى. الأع. أيوة. الأعمى. أيوة. قل هل يستوي الأعمى والبصير. قل هل يستوي الأعمى والبصير. أم هل تستوي الظلمات والنور. أم هل تستوي الظلمات والنور. حروف التفخيم الدائمة خص ضغط قض الضام ها. والنور. أم هل تستوي الظلمات والنور. أم هل تستوي الظلمات. لا تستوي تستوي ضا. تستوي الظلمات. لا الظلمات ظلمات والنور. أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم. أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم. مالك فتشابه الخلق عليهم. قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار. قل الله خالق كل كل شيء وهو الواحد القهار. لا حول ولا قوة. شو مالك اليوم والله ما هو طبعك. الكاف كلي. خالق كل. طيب القهار. طيب ها قل الله يلا. قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار. الهاء مرققة والألف وراها مرققة. القهار. القهار. أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها. أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها. فاحتمل السيل زبدا رابيا. فاحتمل السيل زبدا رابيا. فاحتمل السيل زبدا رابيا. فاحتمل السيل زبدا رابيا. زبدا رابيا. في ادغام كامل. زبدا رابيا. فاحتمل السيل. مالك يا بنتي مالك صلي على النبي. فاحتمل السيل زبدا رابيا. رابيا مدي 2 حركة. رابيا. فاحتمل اللام عليها فتحة. فاحتمل
السيل زبدا رابية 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 نون رابية. أيوة. ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله. ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية في النار ابتغاء حلية في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله. كذلك يضرب الله الحق والباطل. كذلك يضرب الله الحق والباطل. فأما الزبد فيذهب جفاء. فأما الزبد فيذهب جفاء. الفتحتين قلنا بنعوض عنهم بألف حال الوقف. جفاء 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 مد طبيعي. أيوة جفاء. وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض. وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض. كذلك يضرب الله الأمثال. كذلك يضرب الله الأمثال. للذين استجابوا لربهم الحسنى. للذين استجابوا لربهم الحسنى. للذين استجابوا لربهم الحسنى. للذين استجابوا لربهم الحسنى. والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به. والذين لم يستجيبوا له لم يستجيبوا له في مدود طبيعية. لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به. أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم. أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم. وبئس المهاد. وبئس المهاد. اللهم أجرنا منها.